اعزائي المتابعين، معاكم خالد عبد الواحد وحلقه جديده من ساكسونيا، وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. انا مش جاي اقول لكم ازاي تذاكروا في رمضان، لان انا شخصيا مش عارف. انا جاي ادور معاكم على حل، لاني عارف ان الموضوع صعب جدا. وتلاقي الاسره المصريه كلها اجتمعت في البدروم بيحطوا خطه حرب، مش خطه مذاكره خالص، ومفيش جدول حد بيعرف يمشي عليه غير جدول مسلسلات رمضان اللي اتكلمنا عنه قبل كده، اللي بنمشي عليه بحذافيره. انت لو جربت تمشي على جدول المذاكره زي جدول المسلسلات كده هتبقى ولا احمد زويل. بس نعمل ايه في المرقعه؟ هتلاقي طبعا ظهر لك رجل الموارد البشريه الخارق الحاصل على دكتوراه من جامعه وحوي للمذاكره الرمضانيه، وجاي يقول لك النصائح السبعه للمذاكره في الساعه ورمضان. هيقول لك اهم حاجه تحدد اوقات المذاكره بتاعتك كويس قوي، والوقت اللي تحدده للمذاكره لازم تذاكر فيه. مش محتاجه حاجه يعني. وهيقول لك لازم تنظم وقتك وتشوف هتخلص ايه النهارده ولازم تخلصه. ما هو انا لو عارف كده كنت عملت، امال بتفرج عليك ليه اصلا؟ وانا بتشائم من الغباوه. بتشائم من الغباوه. في اللي تلاقيه قام وقف كده وقال خلاص انا بلغت دلوقتي وبقيت راجل، انا هذاكر بعد الفطار لحد السحور، مفيش هزار خلاص. ده غالبا بيفطر وينام للسحور. بنفس الحماس بقى يقول لك خلاص انا هذاكر بعد السحور لحد الصبح، بيتسحر ويتبسط فيكبس عليه النوم، فيقول انا هنام شويه واصحى فايق بقى اكل المذاكره اكل لحد الفطار، وتفضل الحلقه دايره ما بتنتهيش. الصراحه انا نفسي اساعدكم، بس شايف انك بتضيع وقتك بفرجتك عليا اصلا. روح ذاكر واشوفكم الحلقه الجايه، فوتكم بعافيه.